فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي وكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدار فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس مال الرجاء وسلاح البكاء يا سابق النعم يا دافع يا نور المستوحشين في الظلام يا لمن لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا